ربي معاك. علاش ربي معاك؟ الحمد لله، ايه مليحه، ربي معاك، الحمد لله. ان شاء الله ربي راه معايا، الحمد لله يا ربي. مادام والدي راضيين عليا، الضربة تجيني لهنا وما تقيسنيش، الحمد لله يا ربي. واحد ما غلطت معاه. différence تاع l'âge تاع درك، mais c'est normal، الحمد لله يا ربي. انا عايشه حياتي normalement وعادي normal. صحة عيدك، يسلمك. هذه ماشي صاحبتي، هذه اختي. و ماشي اي وحده نديرها صاحبتي، فهمتوني؟ انا قعدت بلا صحبه. انا بلي انا تاني ما عنديش صاحبتي. من l'âge de 15، ساكي وصباطي، ماما هي صاحبتي. à un moment donné بانت هاد المهبوله. بصح انا تاني ما عندي صاحبتي، والله ما عندي à part بانت ماما المهبولة. وخيتي. شغل صحابه تاع مواقف، توا تحبك تكون انتي شابه، شغل شابه، يا لو كان ما باش تنحيها من الحمام وتعطيك تلبسيها. ما تلبسيش هادي باش تشبه. ها. فهمتي؟ des fois ديري شغل تستي هذيك الطفلة لا ديال العفسة، شغل تلبسي هذيك الحاجة وانت على بالك هذيك العفسة ماشي شابه، كي تروحي تسقسيها تقول لك لا لا non هكذا، تفهمي واش كاين واش ما كاين، فهمتيني؟ والغيرة حق، ما تلوميهاش parce que تغير منك، الله غالب، تقدر دير لك كلش، الغيرة الله غالب. نزلنا. معليش، الصحة عيدك، ربي يفرحك ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله غير دعاويكم زهل ليا. صحبة مصلحة، والله ما بيناتنا مصلحة، هي بخير عليها وانا بخير عليا، الحمد لله. ما عندنا حتى شغل، ما عندها حتى intérêt معايا، ما عندي حتى intérêt معاها. et après تشوفوا. حنا خدمة، عمل. عمل، خدمة والقدام. How are you? I'm fine. And you? صاحبتك راهي تبان خداعة، وش راها هدرتي؟ انا نعرفها صاحبتي مليحة وماشي خداعة، وانا نشوف فيكم الغيرة حق، الغيرة حق. oui. الغيرة، الغيرة. ايه الغيرة. الغيرة حق، الغيرة. بصح كي طيحي مع ايه شحال جازو علينا. مع وحدة اللي تبغيها. سارة قول لهم يدعوا لي بالدرية تعيش ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله في هاد العواشر، ان شاء الله، ان شاء الله يا ربي، ربي يصفي القلوب. هذا ما كان. احكي لنا على المشروع، المشروع هدايا. حنديرو ما تحكيش bébé بشي تعيشي، ما تحكيش بشي. حنديرو انا وصحتي البنات، على بالي باللي شغل راح يعجبكم. دابا رانا حنبداو نديرو لكم قبل ال concours، نربحوكم فيهم des cadeaux شابين، شغل ماشي غير هكذا برك، des cadeaux بزاف شابين وغاليين. voilà. علاه راكي ديري كيما محمد les gestes تاعو؟ ايه bien sûr، اذا bien sûr ندير les gestes تاعو، parce que كنت عايشه معاه في دار وحده، جيت عنده بزاف صوالح. ما تنساوش بلي انا صغيرة، j'ai 22 في عمري 40، donc normal حترفدي بسيف عليك. مش بعد قلوبة. ما شاء الله حبيبتي، ربي يخليك حبيبي. ابن وين راه راجلك؟ راجلي راهو عند بابا وماما، بابا راه عيان شوية، راح يوقف معاهم، بيجيب له شفا ان شاء الله. جورجينا، non ماشي جورجينا، تهبلي حبيبتي، شكرا. ساره بعتي لي الانستا ديالها، دوك راني ندخلوا les stories تلقاوني دايرت لها tag. واش صرالك حبيبتي؟ ما صرالي والو، راني حاسه بلي راكي non مانيش enceinte. ساره نحبك، لا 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 نحبكم كاع. La musique. واش رايك في سناب سمايل؟ هم اللي كانوا دايرتهم، ومن بعد نطاقي لكم la page تاعهم. هادو سناب سمايل يتنحاو ويتعاودوا يتبلاصاو، بزاف هايلين. صح تدي شغل يجيك مزيرين على سنانك، ما تقدرش تهضر، شغل تهضر شغل في حقونا ومن بعد خلاص. ها سارة صاحبتك ما تعجبك؟ ما فهمت، راكي تبني ماكش حابة تسيباري مع محمد بوشايب. باينة راجلها هذا. بصح كيفاش شفتي في واحد كيما هذاك؟ مصباح حنا نهضروا شغل اختي، نهضروا على المكاتب، بنيه مكتوب اختي، شغل مكتوب متقدرش انت تحبسيه. هذه اللي قالت لك ساره صاحبتك ما تعجبش دين باباك. لا لا صعيب، انت على بالي، انا على باليش هكا يعني. دوري علاش ما نعجبش؟ علاش تحبوا ال politique والنميمة؟ لا. موتو. Hello سارة، good night. ما صرا والو، جريتو مور الدنيا راح تمرمدكم، donc خلو الدنيا هي اللي تجري موراكم. نعيشو مرة واحدة، كي نعيشو مرة واحدة عرفي واش ديري في حياتك. باش كي تروحي صافية، ما تخافيش من الموت. voilà، القلب اللحمة c'est normal. شحال نفرح كي نشوف ان شاء الله صار بيناتنا. انت ديري sport وطبعي لهم، هما يحبوا يسمعوا fitness. خليهم يقولوا لي bon نعرف صلاح يا اختي، ماشي انا اللي يجي طبعا، ماشي اللي يجي طبعني على راسي تانكي، فهمتيني؟ ماشي اللي يجي يقودني قدامي، même كي نكون في des moments شغل عيانين ما عنديش هذيك العقلية تاع انا في moment عيان لازم نديرو نجهل، non نستغفر وراني قاعدة في داري bien normal، ما نغلطش تانكي. احكي لنا كاش حكاية صارت معاك شابه. قلبك واسع ساره، اعطيه لي دقيقة برك نعاود نرجع. صراحة بينا ما تسمع حتى واحد، normal ما نسمع حتى واحد حبيبتي، و قلت لك واحد ما يغني لي في ودني، وماشي ودناجيه، واحد ما يغني لي في ودني، ندير واش كاين في راسي انا، parce que لو كان جيت نتبع وجيت ندير على الناس كان درت بزاف صوالح ماشي شابين، فهمتوني؟ سلام، t'es la meilleure، merci. قالك اللسان الحلو يرد على اللبه، donc عمرك ما تخسر مع الناس، خلي بلاصتك نقية. يا سارة ال parure اللي درتيه منين يرحم بابك؟ والله من بعد نطاقي لكم la page باش تزعفي كي قلت لك هاك. اذا كان كنت صح مؤثرة لازم المشكل تحلية بحكمه، خاطرش عندك اللي يتبعوك. شوفي اختي، problème اللي صرالي انايا في حياتي ما نبارطاجيش للناس، نقولها لك ونعاودها لك، انا مش ما نسحقش buzz، نسحق والو. هاد العشان اللي درتها زيادة، هذا الانستغرام عندي حياتي، بالك انا ما نوريكمش هذاك ال côté، بالك نكون نوريكم هذاك ال côté تقولوا مخلوعه je sais pas quoi واش يدير، ما ندير لك والو. انا انسانه متواضعة بسيطة، انا عبد ضعيف عند ربي، فهمتيني؟ toujours نشوفوا اللي تحتنا ما نشوفوش اللي فوقنا، parce que لو كان تشوفي اللي فوقك تعياي، فهمتيني؟ donc t'inquiète t'inquiète يا اختي، ما نجوستيفي حتى واحد، ما نحكي حتى واحد، يصرالي واش يصرالي، كاش اللي يحب لك الخير، راكم تعرفوا يحبوا ال politique، يحبوا يجيبوا الهضرة، كاين اللي يحبوا يطلعوا la page بيا انا نهضر هضره تلقاها من نهضر من اش نبهدل روحي اختي. قبل ما نكون بوشايب ساره عندي تيغيش ساره، عندي اسم بابا avant tout، عندي خاوتي باش لاهم، donc je suis pas le genre اللي نطلع في les lives ونعاير ونسب وندير politique فهمتيني؟ أحبك في الله، ربي يحفظك. ما ظاهر خداعة c'est normal. قالك عمرك ما تحكم على الكتاب مغلافو، اقرا هذاك الكتاب شوفو اقراه مليح ما تحكم عليه. اسمع بعث لي فيديو بالغفلة. وري خوك، وري خويا. باش نطاقي la page. تهبلي يا ربي حبيبتي، تهبلي داك الزين، ربي يحفظكم. حشمتوني. Musculation، oui musculation درتهم كاع، sport درت كاع. تي باينة النية، نية مع نوايا. قالك مع حوايجك اقسات عليا اختي la taille تاعي كيفك، بصح عندي الكرش ما خسرتها. ديري musculation، خدمي على كرشك، شري واحد la gaine ومن بعد نطاقي لكم la page. كاين واحد la gaine شغل تاع الجلد، ديريها. وبداي تخدمي، ومن بعد كي تنحي هذيك la gaine، حاشاكم، شغل بديت كرشك تعرق تدخل. عمري توحشتك خالتي حبيبتي. ماشي كنتي coach؟ oui كنت coach. شحال في عمرك؟ 22. كيفاش ركبت لهم؟ مشكلة نروح عند اللي دير les extensions cils، نروح نركبهم. امين يا رب العالمين. كيفاش نسمع؟ من بعد نطاقي لكم la page في story، نطاقي لكم la page اللي non هادي بكري دوك عوم بحوايج يا ربي. والله العظيم هاد الزين من جبتيه؟ من عند ماما. معليش كاين ربي صرصور ربي ولا الامر c'est normal، حاجة تسمى حبيبتي. قلت لكم بعد نحط لكم في story. عندك خزرات باينة ويا لخاينه، كيف لسان ترمي نظرات بالحجر، عندك يا بنت الناس ماينه. نقدروا نديرو sport juste ندعم نلقاو نتائج. oui تلقاي، بصح كي طيحي في coach مليح ولا في coach مليحة اللي تعياي، راح تعياي باش تخدمي، تعياي العادات تعذبي. في عمري خمسة عليك ربي خير. خدمتي سنانك ودوك نطاق لكم la page. هادو هما شغل سناب smile شتيهم بلا blanc، بلا شغل ديك تروحي ديري blanchiment ولا Hollywood smile، غير هاك صاحبتك خاصها 74 مليون مليون و100. لا مليون و100 وتاكلي و normal وبلا ما تخسري سنانك. moi aussi الله يبارك الشابة. اش ما ديريش live تيك توك؟ خاطيني انا تيك توك خاطيني تيك توك. ما تبغى كبس كبس كبس، خاطيني تكبيس. ديزاني المهم انا ما نطولش عليكم. شوي قلتي حالة groupe بنات كنا كامل فيه، ان شاء الله نعاود نفتح groupe وندخلكم كامل ونهضروا، نعاود من اليامات. انا باش نفهمكم، انا مش غير هنا وهنا اللي بنت، انا كنت déjà active في الانستغرام قبل ما نتزوج، قبل كلش، وكاين اللي هنا يعرفوني depuis longtemps، ماشي حاجة جديدة عليا، فهمتوني. وهاد انستغرام انا pour moi زيادة، بلا ما نقول بلا ما نوري لكم واش كاين واش ما كاين. قال لك الرسول عليه الصلاة والسلام كان في قمة التواضع، فمن نحن لنتكبر. شكون حنا باش نتكبروا؟ شكون حنا باش نقولوا انا وانا؟ هادو لما قلت كلمة انا، حنا كاع رانا شغل ناس ضعفاء عند ربي، تكوني واش تكوني. mais دوكا ولا القوي ياكل الضعيف، هادي من بكري معروفة. mais bon الناس يقيموك على واش عندك في جيبك، ما عندك في جيبك اللهم يقيموك. ديروا القلب، الشيرات، الشاشره، ديروا القلب، خدموا. كحلو كحلو، حبك انا نحبك. انت بدير ال live انا ومحوسه دوك ندير لكم كل يوم ندير لكم live، نقصر معاكم، نضحك معاكم، الفيس هكا لكم لازم طالعين باكي. ازيد معلم في الدنيا، زيد نتعلمو، زيدو نعرفو. كاين شي عفايس تقولوهم لي نديهم من عندكم، كاين شي عفايس نقول لكم نديهم من عندي، واحد يدي من هذا تكلم ومازال يشوف، مازال الدنيا اللي ما كاينش اللي يقول لك نعرف، مازال يزيد يعرف. شحال الطول تاعك؟ 1.70 متر. وش بيك راك مهموم في غمة وتلوم، وش بيك تاكل؟ المهم دوكا راني حنقصر مع صاحبتي شوية باش نفرحكم ب projet شباب. نحكو شوية على ال projet هذايا وانا نخطولو و هاي بنات ربي يحفظكم. انا خليكم نقول لكم صحايتكم وربي يحفظكم وربي يخليكم ليا، وان شاء الله نجيب لكم غير جديد، وان شاء الله نفرحكم، وان شاء الله ما تشوفوا من عندي والو، تشوفوا من عندي غير الخير. واي وحده عندها خدمة عندها عفسه نعملها في سبيل الله، ما تحكون عندك والو. المهم بنت بلادي تخدم، وانا ما نديرلك 5 ملايين 10 ملايين خصك راهم يديروا des influenceuses. donc اللي تحق عفسه ولا شوية نعاونها بالشي اللي كاين معايا. ونقول لكم هديه، قال لك ما تخافش من الشبعان اذا جاع، خاف من الجيعان اذا شبع. او ما تكون شبعان في جيبك، ما تكون شبعان في راسك وفي قلبك. تكون شبعان في قلبك وفي راسك ابخي ما يهمك والو. يحط قدامك الملاير الملايين ال matériel تاع الدنيا، يبنوا لك قصر ما تخلعش. تكون شبعان في راسك تفهم كلش. المهم نحبكم، et bonne nuit. و ماذا بيا تدخلوا les messages، تبعثوا لي des messages شابين كيما نتوما، ودخلوا طاقي صحتي وديرها abonner، parce que حتشوفوني معاها toujours و tout le temps في اي وقت من دوكا. Bisous، نحبكم، قولنا bye bye. Bonne nuit، تهلاو في رواحكم من كاع. Bye bye.